السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا وسهلا بكم في قناة سكوير براكتس. النهاردة هنتكلم على element الايتاليك و element الاي ام. ايه الفرق ما بينهم؟ تعالوا نشوف هو بيظهر لنا ايه. بيظهر لنا ان الاتنين بيدونا خط مايل، تمام، زي ما اتكلمنا عليهم في الفيديو بتاع ال HTML text formatting. هسيب لكم اللينك بتاعه برضو في الديسكريبشن تحت، تمام. تعالوا كده نعمل واحد تاني، وده الاي ام، تمام. تعالوا كده نعمل رن ونشوف هيظهر لنا عامل ازاي. تمام، الاتنين مدينا نفس الشكل، هو نفس الفونت سايز، نفس الفونت ويت، نفس الخط، يعني نفس كل حاجه ستايل متنفذه في الاتنين. طب ليه هم موفرين لنا ده وموفرين لنا ده؟ اكيد لسبب ما. السبب اللي هو ان الايتاليك لما بنيجي بنستخدمه السكرين ريدر في البرامج اللي هي بتقرا الشاشه، دولت اللي بيستخدموه من الناس اللي هي بتبقى ما بتقدرش تشوف، تمام. فلما بيجوا البرامج دي لما بتلاقي الايتاليك هي مش بتبين للي بتقرا له ان الخط ده مايل. امال الاي ام الاليمنت التاني بيستخدموه لما بنبقى احنا عايزين اصلا واحنا بنعمل الموقع ده بيسبورت الناس البلايند ان هم يقدروا يقروا زي ما احنا بنشوف بالظبط. ان هي البرامج لما تقراها، لما تلاقي الاي ام هي بتعرف اللي بتقرا له ان الخط ده مايل فعلا، تمام. بس فهو الايتاليك بيتكتب بس كشكل، بس في السكرين ريدر ما بيعرفش يوصل له. اما للاي ام ده السكرين ريدر بتعرف توصل له وتقول ان الخط ده مايل، تمام. وبكده يبقى الفيديو معانا خلص، ولو في اي حد عنده اي استفسار ممكن يكتبها لي تحت في الكومنت، وانا هرد عليها ان شاء الله. وفي الديسكريبشن تحت ان شاء الله هنزل لكم، هكتب لكم اللينكات بتاعه الفيديو بتاع ال HTML text formatting اللي احنا شرحنا فيها انواع التكست كلها، والفرق برضو بين السترونج والبولد في ال HTML. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.